أنا الحرامي المسكين. مين أنت؟ أنت مين؟ أنا الحرامي المسكين. أها أها أها، وشو بدك؟ بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ أنا بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ افتح الباب يا وليد. أكيد لحظة أكيد. افتح الباب يا وليد. أكيد لحظة أكيد. هالحرامي الحرامي شراف من جديد. افتح يا وليد. متخفي بالكمامي رد عليه وليد. لا يا وليد الحرامي الحرامي شراف من جديد. لك شو عم تعمل بسرعة؟ بالكمامي رد عليه وليد. يلا وليد. بالتليفون اتصل وليد الذاكي البطل. بالتليفون اتصل وليد الذاكي البطل. ألو ألو شرطة شرطة، عنا ضيف حرامي وجهه اللئيم مغطى وناوي على شي إجرامي. ألو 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 شرطة شرطة معك. عنا ضيف حرامي وجهه اللئيم مغطى ناوي على شي إجرامي. يا وليد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح، في السجن بتضل على طول. يا وليد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح، في السجن بتضل على طول. شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ وصلوا الشرطة لعنا. لا. مسكوا الحرامي المجنون. أنا بريء. وفرحنا ومنه ارتحنا. لا، لا. كمل حياته مسجون. وصلوا الشرطة لعنا. زيادة، زيادة. مسكوا الحرامي المجنون. شو عملت يا وليد؟ وفرحنا ومنه ارتحنا. لا، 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 لا. كمل حياته مسجون. المخرج هو اليوم قايم بأعمال الإنتاج، هو والفنان الكبير العظيم. اقع.